السلام عليكم اخوان الصحفيين او الاعلاميين اللي ناشرين احنا جايين للبصره وراح نتظاهر بالبصرة. عمي خل اقول لكم شغله، ترى البصرة ام الشجعان، ام الحشد، ام الجيش، ام الشرطة. البصرة اكثر مدينة ضحت واكثر مدينة وقفت بكل المواقف الوطنية، فما محتاجه زلم. البصرة بيها زلم هي تطلع حقها، بس كفونا شركم وقعدوا روحوا طالبوا بمحافظاتكم. انتم حتى شارع بخير ما عندكم، مع احتراماتي لاهل السماوه، انتم عندكم شوارع بيها خير، عندكم بنى تحتيه بيها خير، روحوا طالبوا بمحافظتكم. احنا ما محتاجين واحد يجي يطالب منا. كفونا شركم عمي، جاي للبصره ويحط لنا بطاطين وفراشات. شنو ابويا محتاجينكم؟ ما محتاجين اي واحد، البصرة بيها زلمة هي تطلع حقها. احنا بكيفنا، احنا ما راضين، ما لكم علاقة. روحوا هذيك حكومتكم وتهجموا عليها بالمحافظة، حكومتكم المحلية، لا حد يجي البصرة يسوي شوشرة، خلونا مرتاحين والناس عايشه، كافي.